حاجات عشان خاطر انت شايف ان ده طوق النجاه في حياتك، بس في نفس التوقيت الحاجات التانيه اللي انت ليك سيطره عليها فعلا كشخص، انت او انتوا مهملينهم، اللي هي ايه؟ صحتك العقليه وصحتك الجسديه، وكمان اسرتك، واللي المفروض تعمله مع الاسره دي عشان خاطر الاسره دي تطلع كفريق، بيتعاملوا كفريق زي النحل كده، كتيم، وعندهم القيم والمبادئ الصح. فارجوك او ارجوكي ما تقعوش في الغلطه دي. تمام؟ زي احنا بنتكلم عن الرزق وان هو مضمون وان ربنا طلب مننا العباده، برضه هو طلب مننا الحاجات التانيه اللي انا بكلمكم عليها دي. دلوقتي يا جماعه احنا وصلنا لمرحله ان فكره ان انت عندك اسره والاسره دي كويسه، يعني قصدي بتاع ده ايه؟ يعني اسره ماشيه بموارد الله ومترابطه والكلام ده كله، ده بقى اعجاز في الوقت اللي احنا فيه، ما بقاش بقى ستاندرد. ده حاجه. الحاجه الثانيه مثلا بتاع ده برضو اللي اعجازه هو ايه؟ ان انت تلاقي الناس دلوقتي مثلا ايه سنها 30 40 50 وتلاقيهم كده مثلا بتاع ده ايه؟ محافظين على رشاقتهم، بتاع ده ايه؟ محافظين على عضلاتهم، سواء راجل او ست. تمام؟ لان ده يسري على الاثنين. تمام؟ وبتاع ده بياكلوا اكل صحي على قد ما يقدروا. مش بقول لك ان انت تعيش على اكل صحي، لا، بقول لك يعني ابتدى تحاول توازن. تمام؟ ما بيضروش جسمهم بحاجات كتير مثلا ممكن تضرهم، مش مطنشين الرياضه وبتاع ده، وكمان واخدين بالهم من صحتهم العقليه. ما بتلاقيش الكلام ده، بتلاقي كل الحياه ماشيه جهجهوني ما عدا الشغل. كل الحياه ماشيه جهجهوني ما عدا الشغل. فتلاقي كل المجهود رايح في الشغل ال 8 10 ساعات، وبعد كده مثلا الشخص من دول يرجع البيت بقى ايه؟ اللي اقدر اعمله في البيت، اللي اقدر اعمله مثلا في مع جسمي، انا عايز اريح قدام التلفزيون. يا جماعه الكلام ده غلط، ده العكس اللي المفروض يحصل. حط وقتك ومجهودك في الحاجات اللي انت ليك سيطره اكبر عليها، او ليك قدره انت تسيطر اكتر عليها، او ان نتيجها ممكن يكون